بونجور السلام عليكم الجميع في فيديو واحد اخر جديد على توجور في هاد لو لوجيسيال ديال ادوب ان ديزاين. لادوب ان ديزاين في لو بروميي فيديو غادي نخلي لو ليان ديالو كنا هضرنا عليه وقلنا سي ان لوجيسيال ديال لا فامي ديال لادوب. هو ديدي سبيسيالمون بوغ لا كرياسيون دي سكون ابيل لي دوكيمون ولا لي غران دوكيمون افيك بيان سور le mélange ديال le texte ou ديال les images ou bien sûr avec des pages qui simplifient. Je peux pas créer هاد الحويجات هادو بطريقة اللي هي سهلة à l'aide سواء ديال فوتوشوب ولا ديال إليستراتور، مي لادوب جابو لنا هاد اللوجيسيال هذا باش يسهل علينا هاد ويخلينا واحد لو تكست ولا واحد الكتابة اللي كتكون سكون ابيل فيكتوريزي. الوغ كيكون عندي لي زيماج جو بو موديفي لي زيماج au niveau de Photoshop, ce qu'on appelle les retouches des images. و تيكون عندي بيان سور جو بو فيكتوريزي هادشي كامل فين في ان ديزاين لادوب ان ديزاين. الوغ في هاد في الكور الاولاني شفنا كومون جو بو كريي لو بروميي فيشي، mais est-ce que je peux paramétrer ou bien je peux modifier les paramètres que je crée donc au niveau de le premier fichier ديالي. Est-ce que j'ai le droit de modifier quelque chose في هاد le fichier هادي؟ est-ce que j'ai le droit de paramétrer soit le nombre de pages, le nombre de colonnes, ainsi de suite. Alors هنا غادي نشوفوا واحد جوج ديال الميثود. لاحظوا معايا كنا درنا 10 ديال لي باج، ها هما لي باج كاينين عندي هنايا. لو فيشي ديالي عطا ليا باغ ديفو، دوك هنا وهذه هي الانترفاس ديال لادوب ان ديزاين. الوغ بوغ لادوب ان ديزاين كيعطينا جوج ديال لي زومبلاسمون و جو بو موديفي هاد لي بارامتر ديال هاد لو فيشي ديالي. كتلاحظوا هنا راه كاين عندنا 10 ديال لي باج بيان سور. هنا شفنا كومون جو بو ريدوير هذاك لو نومبر دو باج، مي كاين بطريقه واحده اخرى كومون جو بو سيبريمي او بيان اجوتي لو نومبر دي باج. الوغ هنا غادي نشوفوا لا بروميير ميثود ومن بعد نشوفوا بيان سور لا دوزيام ميثود. لا بروميير ميثود كنمشيو للفيشي. الوغ في لو موني فيشي كاين عندنا فورما دو دوكيمون، اما كنديروا لو موني فيشي فورما دو دوكيمون ولا كندير الت كونترول بليس بي بالنسبه للناس اللي خدامين سو ويندوز. دونك اللي خدام سو نوتر سيستيم ديكسبلوطاسيون بيان سور كاين دي زوطخ كوموند اللي نقدروا نخدموا بهم. الوغ فورما دو دوكيمون لاحظوا معايا هنا كيعطيني جو بو موديفي ميم لو مود حنا كنا خليناه اللي شاف الفيديو الاولاني راه لو مود هو لو مود امبريسيون. دونك بيان سور لاحظوا معايا هنايا كاين عندنا دوك لي ثلاثه ديال لي شوا اللي كاينين، قلنا سوا لو مود امبريسيون ولا ويب ولا بوبليكاسيون. Alors je peux modifier le nombre de pages, je peux numéroter la première page ou je peux modifier ce qu'on appelle l'orientation. وهنا je peux modifier bien sûr هذوك لي باج واش فيزافي ولا كيف دايرين هذوك لي باج اللي كاينين عندي. الوغ هنا بيان سور لا خديناها من الويب ها هي وكتبدل عندي بيان سور لا باج ديال الويب. بغيت نعاود نردها سو فورم دامبريسيون راه فيشي دوكيمون ولا فورما دو دوكيمون. الوغ هنا بيان سور لو مود فوالا لو مود اللي كاين عندي. دوك هنا لو مود امبريسيون لاحظوا معايا هنا ملي كندير لو مود امبريسيون كيتبدل عندي هاد لا لارجور ولا هوتور. وهنا كاين عندنا عنده علاقه ب A4. دوك هنا نورمال الفورما ديال البابي الا كانت عندي A5 ولا بي 3 لاحظوا معايا راه غتبدل. دوك A5 راه هو هذا لا لارجور ديالها اللي كاين عندنا في الطول او في العرض. الا خدينا بي 3 باغ اكزومبل حتى اللي ما عارفش لي طاي ديالهم ها هو لا لارجور اللي كاين عندي ديالها. ولا خدينا مثلا A4 لاحظوا معايا راه اوتوماتيكمون هي 21 على 29 فاصله دوك هنايا سنتيم اللي كاين عندي. الوغ بيان سور هنايا جو بو موديفي لورينتاسيون، واش بغيت هذيك لورينتاسيون تكون عندي بورتري ولا تكون عندي بيزاج. الا بغيتها مثلا من لابريسيو كنت انا ديجا درتها بورتري وبغيت نردها بيزاج نديرها اوكي وكتبدل عندي. لاحظوا معايا هادو كلهم كيوليو عندي بورتري مكتبقاش عندي البيزاج. دوك هنايا هما لي باج ديالي كاملين. نعاود نرجع الفيشي. دوك هنايا فورما دو دوكيمون. الوغ هنايا نعاود نردو هنايا بورتري بيان سور ها هي كترجع عندي. لاحظوا معايا ملي كنبدلها بيان سور هاد الحويجات راه كنا شفناهم في لانتروديكسيون الاولانيه. ملي كنبدل هنا راه كيتبدلوا هاد لي ميزور اللي كاينين ندير اوكي. دوك بيان سور ها هي كاين عندي لا بروميير باج وتيبقاو هادوك لي دو باج الاخرين فيزافي دوك اللي هما كاينين عندي خدامين. دوك هنايا فيشي دوك دوكيمون لا فورما دو دوكيمون. دوك هنايا لي باج اللي كاينين عندي. دوك هنا كنبدل سولمون لو نومبر دي باج. شحال ديال لي باج اللي كاينين عندي 10. الا بغيت نزيد واحد جوج نديرو 12 ديال لي باج. ما بقيتش بغيت غير 10 جو بو اجوتي ميم شفناها نعاود نقدر نزيدها حتى من هنا وندير ليه اوكي.
الوغ كومون جو بو سافوار لو نومبر دو باج هنايا كاين عندي هنايا الله يخليكم. دونك هنا كنلقاو 12 ديال لي باج اللي كاينين عندايا، لا باج نيميرو 12 اللي كاينه عندي. دونك بيان سور الا زدت وحده اخرى غادي تزاد عندي هادوك لي باج. الا بغيت نقص فيشي دونك هنايا بيان سور دوكيمون ولا فورما دو دوكيمون، شحال نديرو 8 ندير 8 باج. دونك هنايا ندير ليه اوكي، راه اوتوماتيكمون غادي نلقى بدل ليا لو نومبر دو باج ها هي 8. ولاحظوا معايا هنا حتى في لاباج في هاد لاباليت ديال لي باج راه غادي نلقاو هنايا 7 هي 8 اللي كاينين عندي، 8 ديال لي باج اللي كاينين. الوغ هادي الا بغيت نبدل لو نومبر دو باج، لو مود ناخدو نرجع باش نافيشي هاد لا فونيتر غادي كاينه قدامكم هنايا، لو مود دامبريسيون ولا لو مود اللي بغيت نبيع عليه الدوكيمون ديالي، اولا لو نومبر دو باج، اولا لو نيميرو ديال لا بروميير باج، اولا الفورما دو لا باج. دوك هنايا ولا لورينتاسيون ولا لا غوليير. دوك هنا اللي كاين عندي كو جو بو موديفي. الا بغيت نبدل باغ اكزومبل لو نومبر دو كولون، شحال ديال لي كولون اللي بغيت يكون عندي في هادوك لي باج، دوك غادي ندير له هنايا انولي. هنا غادي نمشيو كاين عندنا موني واحد اخر، هاد لا باغ كتسمى لا باغ دو موني، غادي يكون واحد لو فيديو اللي فيه هاد بتيت بريزونطاسيون ديال هاد الانترفاس هادي. الوغ غادي نمشيو هاد المره هنا لهاد الدوزيام ولا لو تروازيام موني اللي هي باج. الوغ باج كاين عندنا هنا مارج اي كولون، ها هي مارج اي كولون. الوغ لاحظوا معايا لي مارج لي كولون. الوغ هنايا لي مارج كصاف دير لي مارج، داك الهامش اللي كيبقى عندي الفوق نحاولوا نقصوا منه. لاحظوا معايا هذا الزرق هذا راه كيتبدل، ها هو البليصه هذه هنايا. لاحظوا معايا انا كنقص هي كطلع للفوق، يعني قد ما نقص هذوك الهوامش 6 دوك راه اوتوماتيكمون، حيت هاد كاينه هاد السلسله هادي دوك راه اوتوماتيكمون هنايا هادي راه ليي ليها. دوك نكليكي هنايا ما غتبقاش، دوك هنا تحيد هذاك لو ليان اللي كاين عندي، يعني من الفوق والتحت ما بقاوش بحال بحال. وملي كتبان ليا كليكي في هاد لو ليان دوك هنايا سيتادير كيكونوا ليا هادو كلهم عندهم نفس سميتو اللي كاينين عندي، نفس الارقام اللي تيكونوا هنا 7 7. ولا حيت هاد لو ليان بيان سور ما غاديش يبقاو عندي. الوغ هنا كاين عندنا لو نومبر دو كولون، كومبيان دو كولون اللي بغيت انايا. لاحظوا معايا هما لي كولون تيجيو عندي جوج ديال لي كولون. وهنا لا غوتيير هضرت عليها البارح حتى هي، هضرت عليها في الفيديو اللي فات. هاد لا غوتيير هي شحال الفرق اللي كاين ما بين هاد لي كولون. الا زدتها لاحظوا معايا راه كتزاد، ها هي هنا كنهضر على هادي اللي كاينه عندي هنا، دوك ها هي كتزاد بيان سور، ها هي. وهنا كنقصها بيان سور، قد ما نقصتها قد ما كتزاد هذيك لا غوتيير اونتر هادوك لي كولون اللي كاينين عندي. بيان سور ملي كتكون ماكتيفيا هادي ديال لابيرسي كتسهل عليا المأموريه باش كنقدر نشوف انا قبل ما ناكتيفي شي حاجه كنقدر نشوفها باش تبان عندي. الوغ هنا الا بدلت بيان سور درت دي موديفيكاسيون السوفي انني ندير اوكي، راه لي موديفيكاسيون كيتخادو اون كونسيديراسيون بيان سور. غير هنا لاحظوا معايا بالنسبه الله يخليكم هنا راه ابليكا ليا سولمون على ديك لاباج اللي انا كنت فيها. اللي مشيت لشي باج واحده اخرى راه هي اللي غادي تابليكاو عليها دوك لي مارج، بحال مثلا دابا هنا وهنا. الوغ هنا غادي نوقف هذا الفيديو هنا باش نعاود ندير واحد الفيديو واحد اخر اللي على لانتروديكسيون ولا على الانترفاس ديال l'InDesign. Donc, comment je peux paramétrer ou bien comment est-ce que je peux modifier le premier fichier que je crée la première fois. Bien sûr, j'ai la possibilité. La possibilité qu'on a كاين عندنا من جوج، كاين عندنا fichier document ou la format de document كنبدل هنايا bien sûr le nombre de pages، او لا كنعاود نمشي من هنايا باج، وانا في هاد لاباج كناخد لا مارج اي لي كولون باش كنبدل لي كولون و لي مارج. دونك ما تنسوش بيان سور تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد، وتاكتيفيو وتفعلوا داك الجرس باش دائما توصلكم لي نوتيفيكاسيون. وشكرا، دوك نتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد ان شاء الله.